نخلي لكم code promo ديالي هنا، صفاء 7. بسم الله. شربت اختي la spiruline ديال قلبي dermatologie. هذه البنات راه كنشربها انا جوج مرات في الصباح، جوج مرات في الليل. بالنسبة للناس اللي ما عندهمش l'énergie، يعني دائما سخفانين، عيانين، عندهم نهار طويل، عندهم نهار فيه التعب، plus الناس اللي عندهم مشكل ديال فقر الدم. واعرة البنات هذه. اختي الزوج الكريم كيضحك عليا، قال لي انت هازه parapharmacie في صاكك. المهم البنات، هازه la spiruline، هازه l'écran ديالي اختي باش ما ننساهاش، وهازه حتى dentifrice. وما ربما تشري لي شي حاجة ناكلها في الزنقه. هذه البنات dentifrice ديال بيوميد، فيه جوج في واحد، فيه dentifrice وفيه bain de bouche. يعني يمكن لك انا كيف الزنقة تستعملي bain de bouche تنقي به سنيناتك. وهذا بالنسبة للناس اللي عندهم مشكل ديال la gencive، يعني عندهم سيلان ديال الدم في السنينات ديالهم او عندهم ضروس كيضرهم. هذا راه زوين البنات، efficace. صافي اختي، دابا غادي نمشيو، توكلوا على الله، ندوزو هذا النهار هذا. اذا اش بان لك في شي papeterie اختي؟